السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخي، مطبخ رشا كويزين. جبت لكم اليوم تحلية واللي هي تحلية الأوريو والدانيت. تفضلوا تشوفوا معايا المقادير وطريقة التحضير. الطبقة الأولى نحكموا زوز علب تاع الأوريو، نرحيوهم ونحيو منهم كعبات للتزيين. حطوها كطبقة أولى في les verrines. قسموها على les verrines ونحطوها ها كيما قاعدين تشاهدوا. دركا نحكموا الطبقة الثانية، نصف لتر حليب مع 3 ملاعق نشاء، و4 ملاعق سكر عادي، مع ملعقة كبيرة كاكاو بني. نحكمو نخلطوهم مليح بال fouet ونحطوهم على النار حتى يعقدوا. كي يعقدوا نزيدوا لهم علبتين من الدانيت تاع الشوكولا. ونخلطوها مليح مليح. من بعد نبداو نحطو في les verrines فوق الطبقة الاولى اللي هي كاطو تاع الاوريو. نقسموها على les verrines. من بعد نديرو الطبقة الثالثة، نحكمو نحطو نصف لتر حليب مع ملعقتين نشاء وملعقتين تاع سكر. نخلطوهم مليح مليح. كي يعقدوا نحطوهم على النار، كي يعقدوا نزيدو لهم 70 غرام شوكولا بيضاء. وشوية اوريو مرحي. نخلطوه مليح مليح بال fouet. ونزيدو نضيفوه كطبقه ثالثة في les verrines. نضيفو بعد ما الطبقة الثانية هذيك تكون حكمت روحها باش يجيو الطبقات باينين. من بعد نحكمو 100 غرام شوكولا من النوعية المليحه، ونضيفو لها 100 غرام كريمة سائله تكون دافيه. خلطوها مليح مليح حتى تذوب. قعدوا ديما نخلطو فيها مليح حتى تذوب. من بعد نحطوها كطبقه رابعه. تحلية سهلة وما تديش بزاف الوقت، والتزيين اختياري. انا حبيت نحط نصف حبه تاع الاوريو، كل واحد واش يحب يحط. هاي تحلية سهلة وبنينه. والسلام عليكم.